قبل ما نبدو الفيديو، اكثر من 80% ما يقدروش يكملوا الفيديو هذا. اليوم باش نحكوا على ال brain rot. ال brain rot ظاهرة انتشرت برشا في الجيل الجديد، وعلاش؟ تعرفوا في الفيديو هذا. لا ونعم، فهموا منتج ودرا شنو ومونتاج غير عادي، وشوفوا ايش صار. شوف، لاباس كاميرا ولا لا؟ جماعة، جت نصور تليفوني طاح. جرب شوفوا حتى انا وين نحط، شوف، حط في الشباك. في الفيديو هذا مش نجي نتكلم على ترالاليلو ترالالا تونغ تونغ سهور. هذاكم تابعين ال brain rot، اسمهم اصل brain rot. ال brain rot هو عبارة عن تعفن الدماغ. تعفن الدماغ علاش يصير؟ كي تفرج برشا على محتوى قصير، مش اي محتوى قصير، محتوى تافه. مشني نقصد انك ما تتفرهدش ولا حاجة، عادي تفرهد، اما كي تكثر من المحتوى التافه اللي ما عنده حتى معنى. اللي انا بتاعتي كنت مدمن عليه، راني انستغرامي يودي كنت تدخله تخرج مريض عقلي من كثرة الضحك. مشني معناتها انايا على اساس جدي ودرا شنو، اما انايا ما عادش نتفرج برشا على ال reels، نتفرج على اليوتيوب اكثر خاطر فيه محتوى يصلح. ما فيش محتوى كيما الفيديوهات. يمكن نحط لكم واحد بالمونتاج تو. المهم معناتها كي تكثر من الفيديوهات هذيك تولي مخك يستانس بيهم ياسر، يولي مخك يشوف كل شيء بسيط بسيط ياسر. مثلا انت تشوف برشا فيديوهات كيكاك تستمتع بيهم، تولي فيسع ما يجيك دوبامين، يولي الدوبامين ساهل، تولي اي حاجة فيها شوي دوبامين اكثر برشا بشوي، تولي اي حاجة فيها اكثر شوي دوبامين تولي تفيد منها، تمشي طول ال reels. مثلا باش تمشي تركز في اي حاجة، مثلا اي حاجة حتى نص ساعة تولي تفد، تمشي طول تشد ال reels، خاطر ال reels تعطيك دوبامين اسرع اما اقل، تعطيك دوبامين شوي بركة بسرعة، دوبامين لحظي برك. باهي شباب، تو مازلت اقل من دقيقة في الفيديو، نتحداك تكمل الفيديو للاخر على خاطر ما فيش برشا مونتاج. تو خلينا نشوفوك تقدر تكمل الفيديو للاخر ولا لا. اما انت كي تعود روحك على الفيديوهات الطوال مثلا تولي يجيك دوبامين اقوى، وزيد مش من محتوى تافه، محتوى مثلا ممتع اما مش تافه، ولا حتى محتوى يفيدك، ما المهم محتوى مش تافه ياسر. كي تكثر من المحتوى التافه مخك يبهم، مخك يمشي يزمر. اما كي مخك يمشي يزمر قد تحل المشكلة بانك تنقص من المحتوى التافه. مثلا ثم الفازة تاع not interested، تغرس على 3 نقاط في الانستغرام، تغرس not interested، موجودة حتى في التيك توك. هذيك تخلي المحتوى تافه ماشي يجيك. مثلا جاك محتوى تافه تقص 3 نقاط not interested، هذيك هي يتنحى، ما عادش يجوك المحتوى ذاك، يبدا مع الوقت ينقص ينقص ينقص. اما حتى كي تتفرج برشا على ال reels، حتى محتوى يفيدك ولا حتى محتوى مش تافه، يبقى ينقص لك من التركيز. لذا تفرج على الفيديوهات الطوال ننصحك.